بعدين انت جنيتي؟ انت ناسي انه ما فيك تخطبي هلا؟ راح اطلب كارين واخطبها الليلة. خطبة صارت امر واقع. فارس بحبني كمان. لا فارس ما بحبك، فارس بده يخطبك لينتقم من يسمى ويخليها تغار. واضح قد ايه غيرانه من هاي البنت اللي بده يخطبها فارس الليلة. الغيرة قتلتها. لا انا ماني غيرانه. هلا ما فيك لا تنغرمي ولا ترتبطي. والاسرار كتيرة. انت لو بتعرفي انا شو بعرف عنك انت بتموتي. انه انت مانك مضطرة تلف لعندك بنت وراها مجرمين وحراميه. الجزء الثاني من ما فيي. مين هي البنت اللي مقشة كانت معك هون انت والتفاحه؟ يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الاخبار على ال MTV.